كنا بالمص. بتعرفي تمصي أكثر؟ وريني. والله هي مبين بتعرف أكثر. لا. لا هي مبين بتعرف أكثر. رح اجي الاسبوع الجاي وورجيك مين بيعرف اكثر. هي مبين بتعرف أكثر كثير. واذا عرفت انا اكثر، اذا طلعت انا اكثر منها، احسن منها. ورينا. شو بتهديني؟ بهديكي صورة. لا بتجيب لي جوال. عشان شو الجوال؟ عشان تكلمي الفحول. بتجيب لي عشان الصورة تطلع أوضح للفرك. عشان تكلمي الفحول وتحطي عمتك ومع عمتك. يا عيال كبسون، خلينا نعمل معاها تحدي. خليني أحكمها ونزتها على المي. كبسون. ها؟ حطون لايكات يا عيال كبسون، كبسون ونزلون. وإذا أنا حكمتك شو بعمل فيك؟ شو؟ شو؟ شو بعمل فيك إذا حكمتك؟ بزتك على المي أنا كمان. ترى في عندي مي هنا. إيه بزتك على المي أنت وياها. طيب. ورجونا بالمسبح شو بتساوي. خلينا نشوف. كبسون، خلينا نشوف. يا جوي اليوم يا حلا، لو تعرفي جوي. ورجيني جوك، ما شفناه كويس، بدنا نشوفه من كافة الجهات. بدك اياها؟ هلا يا معفنين. شو هالصوت؟ صوت القطة المهورنة. شو بدها؟ بدها سحل. هاي. شو عم تاكلي؟ زبك. بدي اكله. لا شكلك يا حلا مولعة. بدك تاكلي شو؟ كيف عرفت؟ بيبين من شكلي؟ بين من حكيك، من كلامك، من شكلك. 24 ساعة فرق. ليش هيك انت طالع حلو؟ عجبتك؟ هيجتني. وريك اياه؟ يا ريت. تعالي خاص وريك اياه. على ال fans باسي، على ال live. ما فينا نطلع سوا بال live؟ ايه. زبط لنا نطلع guest مثل هيك مشان انت تورجيني وانا بورجيك. يا عيال على ال fan سبايسي الكل يضغط على الرابط عندي على التيك توك، افتح من المتصفح او ادخل على الانستغرام تبع حلا. شو؟ شو وراك يا حلا؟ شفتي؟ وراي الجني الهايج بده يفوت لي اياه خلفي. انتونيو انت بتحب الوراني؟ ايه بحب ادخله خلفي. انا الوراني صار عندي وسيع. مين وسعه؟ صناعي. كم حجم الصناعي؟ يلا ورينا. كل الداعمين اللي بيجوني طلبهم على الخلفي. ليش؟ نحب كل الشعب ممحون على الوراني. يلا ورينا. ليش كل الشعب ممحون على الوراني أنطونيو؟ فهمني، بما انه انت يعني صار لك زمان بالمهنة هيك خبير. انا كمان والله، انا كمان احب الخلفي، ما ادري ليش. ليش؟ شو بتحس؟ احس بالراحة. وانا كمان بحب الوراني. احس مرتاح. الوراني بريحني، بيجي ظهري كتير بس حدا هيك يعني فوت لي من ورا. ومن قدام ما يجي؟ بلا بيجي بس من ورا أكتر. عن جد؟ بصير عندي سيل نهر. أنا لازم أروح عندها يا عيال، تدخلون عندي على ال fan سبايسي، لازم أوريكم. تتحمم وتظبط نفسها. تعال وريك. شوفي. يلا حلا، شوفك على الفين سبايسي. بنروح كلياتنا سوا تورجوني. روحي نوريك على الفين سبايسي. بتفوتني ببلاش، ما اشتركت انا عندك. تمام. اعمل لي رابط مجاني. Okay bye، شوفكم. تعالوا يا عيال اضغطوا الرابط كلكم على الفين سبايسي. See the views up now here. Watch. يا هلا يا هلا في العيال. هلا هلا هلا، نورتونا. شوفوا المزة اليوم تطق للصبح. طق للصبح، حتشوفون الطق هنا للصبح مباشر. Say hi. Hi. Hi وهايات. How are you? Hey. هذه والله قاعد طقها في البيت هنا. ايه. They say you look experienced. How they know this? اي خبرة والله كثير. تحب الخلفي والامامي كل شيء. اي عربية انجليزية. You are Arabic English, right? Yeah. Yeah. يا عيال الطق للصبح اليوم، طح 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 طح. يا عيال كبسون، وانشر الفيديو لصديقك واعمل share وخلينا نطق للصبح ال live هنا. تعال نسأل هالمزة شو رأيك؟ What do you think about me? You're okay. Only okay. Huh? You're pretty cool. Yeah? Yeah. Only that. Yeah. What else? Only that. What else? I like your cats. Uh-huh. They're very cute. تحبين الثاني؟ Do you like the other thing? The other thing, Yeah. we're like that.